فرقة أكرم السبع للتمثيل تقدم المسرحية الكوميدية الشعبية الهادفة فخرية هاي لايف. السؤال الأخير، أكبر طائر بالعالم يطير. أنا أسمع ماما تقول للبابا على كيفك لا طير فياله. وراكم لو قررت حجارتي. العزوبية ما تجي يا ابويا. لا لا مسير كل على جينا. يا ابوي حظك ان شاء الله حظك. صدق كذا. شوف راسكم مزروع، في ملك، شاي ماكله رمان. يمشي على الموده مصبغ وشها وخدوده، حسبالي فارغ جني اثاري طلعت معوده. كانت وسط الطابوق هنا، وينها يا الوالد؟ يا ولك ولك. تأليف وإخراج الفنان أكرم السبع، وتمثيل نخبة من فناني الجالية العراقية في ميشيغان.